الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. مالك السي محمد؟ صليتي شي معنا ولا؟ طلقنا، بغيت نولي نعاود الوضوء، بغيت نخرج ما لقيت من نخرج، من اللور ما عندي من نخرج، ما خلونيش نخرج. واخا اسامة تقطع لنا الصلاة ديالنا، حنا كنصليو من هنايا. ما كاينش شي بقينا بلا صلاة دابا، خصني عاد نتسناكم تتساليو انا عاد باش ما كاينش الحال. هذا هو الخطا اللي كيوقعوا فيه بزاف الناس، المرور بين الصفوف يجوز. هذيك الا قدامنا عيده الا ما خلونيش مرة ندوز اصاحبي مرة. الا كنت كتصلي بوحدك، اسمعني السي سعد، الا كنت كتصلي بوحدك تحية المسجد ولا كتصلي بوحدك في شي بلاصة وبغى يدوز شي واحد بينك وبين السترة، حبسوه حبسوا، قاتلوا فانه الشيطان كما جا في الحديث. اما في الجماعة واخا يدوز، واخا يدوز دابا يكون انا هو السترة ديالكم، الا داز من قدامي اللي خصني نحبسو. بين الصفوف واخا يدوز المصلي ما خصكش تحبسو. منعناه من الصلاة غير انتم ما عارفينش عاوتاني. اسمح لنا اخي، يا الدنيا هذه مسامح كامل. كلشي عارفين اخي. واش فهمتي بيت القصيد ولا ما فهمتيش؟ الا كنتي كتصلي منفرد وداز شي واحد بين السترة حبسو. كانت الجماعة وبغى يدوز شي واحد بين الصفوف، كاين اللي كينتقد له الوضوء بغى يمشي يولي الوضوء، الناس كيحبسوه. خلي السيد يمشي وانت خصك تعطيه الطريق الا كنتي بصح قاري فعلا. بصح دابا انا علاش غنبغي نخرج دابا نتوما مرة، علاش انا غنبغي نخرج؟ والله تحب لي شي حاجة وقع لك ولا ايوا شي حاجة خليه يدوز، تخليه يطرطق هنايا. واش هادشي هنا ولا في الهند؟ باش نعيط لشي خان؟ نمستي اچھا میرے عجل ہانے گورے یا زندگی ہرے اچھا اچھا هندوستي. حي الرزيلي حكس على الموسي ودي خير الرزيلي جامع ديك حيط حرش. احمد الله راسك جامع الحيط حرش، راه السلسلة ديال الموتور تلوت لي على يدي كنعيط عليه. اخر مرة ركب معاك في ديك الموتور كان عيا فيك سير غير ب 100 وانت ماشي ب 140. بحال 100 بحال 140، راه ديك الكلب اللي خرج لنا هربنا عليه وصافي. السلام عليكم. وعليكم السلام اخي. ياك لاباس؟ انت كتشوف اخي اسامة الحالة ياك ما نعسوا في ذاك البيت عاود هود عليكم الردم. اش من الردم، راه كان عيقتلنا بهذيك الموتور. عين عينينا خاي اسامة سيمانه وانا فيا وفي الحيط. كان عيا فيك سوق شوية صافي ما تسوقش بالليل الله يهديك. العينينا والبلوطه. يا والله يشافيكم والله يهديكم. واش في اخبارك اخي المؤمن؟ 60% ديال حوادث السير في المغرب بسبب الدراجات النارية المطر، اكثر من 2300 قاتل سنويا بسبب المطر، وهادشي باقي ماشي وكيرتفع. الله يجازيكم بخير، بركة من الطيشه صاحبي. الموتور بلاكات 60 سوق عيب 60، 40 سوق ب 40، 20 سير عيب 20، شنو تابعك اصاحبي؟ انت ماشي معيط تقول لي معاك مرا حامله ولا شي واحد كيموت ماشي لعندو. الموتور صاحبي السباق راه في بلاصتهم في الحلبات وداكشي منظم وكذا. الموتور ما مديورش هادشي، عندك خدمة بعيدة كتمشي به، عندك قرايه بعيدة كتمشي به، ما مديورش اصاحبي السباق والعياقه وكيوزع اي واحد جوج، ماشي 16 راكبين، اللي فوق الشكمه، اللي فوق الكيدون، اللي فوق العنقرات صاحبو، مومباي نيو دلهي. حشومه صاحبي، راه كدي الا من عند عباد الله والخطا والسبانه. شحال من واحد ضرب دري صغير خلاه مزعل، المراة مسكينه مريضه كتخطي فيك كذا، فين غتوصل؟ تشلل ولا تعوق ولا تموت، والديك مساكن ديما الوالدين هما اللي كيتكرفسوا. اينا نهضروا على هذا الشيء صاحبي. اتقوا الله عز وجل، نسال الله عز وجل ان يهدي شبابنا. السلام عليكم ورحمة الله.